السلام عليكم. شوف هذا مطبخ كله باب، هذا مجلى، هذا تحت باب وهذا باب وتاني درج، هذا باب كله تحت، كله هذا ودي الزبالة. الحين أبغى أفصل هذا ودي ورشة. شوف ما شاء الله سوي ما في نفس اللون، قريب مرة لون إن شاء الله كله زبط. الحين شوف مطبخ سمسم جديد، شوف كله باب ركب ما شاء الله كيف أطلع شكل مطبخ. الحين حلو شغلنا.